النتيجة كأس آسيا النهائي 3-2. ها. قوية هاي. انصحك تراجع نفسك قبل التصريح، هاي النتيجة ما تجي باللوتو ما تطلع. غير. 3-2 النتيجة. وارد اقول لك على شغلة، اكو خل واحد اغششك حبي، انا رياضي قديم. اكو واحد من خلال ال live تسوى ابو شاهين، انا رياضي قديم. النهائي يصير صعب، الفريقين يدافعون. إيه؟ ما يطلع بيه نتيجة 3-2، لو 1-0 لو والله جزاء. رايد، شوف المباراة كل شيء جايز، كل شيء جايز. بالنهاية ما عمار. تعرف. النهائي. حتى لو نهائي. النهائي. والله. 3-2، والثاني راح يجي double. لا لا لا. ابو شاهين، لحظة، راح تسوي الخلطة السحرية ولا لا؟ يا اخي ليش تصعبها على نفسك؟ والنهائي double هاي. عمار. قدام ال live كله. رايد. عمار قاعد يصعبها على نفسه والله. اسمع حبي ابو شاهين، ابو شاهين، انا تابع دوري انجليزي من سنة 98، والله من انا وطفل، من 98. النهائي ما يصير به هيك نتيجة. هذا النهائي. فريقين يدافعون. على كلامي. اسمعني يا روحي، قول لو 1-0 هم راح لو يتعادل جزاءات. ذيك المرة. والله مو شرط، يعني نشوف. لا، طلع شلون؟ كلامه طلع. غير النتيجة. مؤيد، شنو توقعاتك مؤيد؟ والله انا توقعات ويا ابو شاهين، ابو شاهين شو يقول صح. شباب. باع صديقه، باعني والله. شباب، اللي يلعب هاي يلعن ام العشرة والله العظيم. مال التوقع. عمار باعني، شفته؟ هو يقول بكيف على اساس زين. شباب، 3-2، ومالكم علي يمين علي وعلى عافيتي. ايه. شو ما قلت تنكت شو اسمه؟ يحلف 3 تنكشت 2 روح. والحلفان وينه مال تانك؟ لا مو هذا توقع، هذا ذنيته والله، الروايات المضروبه. لا، هذا توقع، هذا مو توقع، هاي نتيجة مليار بالمية. خلاص. هو هذا لا تصريح تثنين قوي طبعا. هذا رايد. بعد، والثاني راح عمار. يجي double الاخير. انت ما الثالث راح يجي تدري. double. انت ما تدري بالموضوع، انت ما كنت بالبث. شاف العراقيين، انا وعدتهم سنتين تطبيل. اي. قاموا يلاقوني بسوق واقف، ها رائد، اصور بالستوريات اقول لهم اني اكبر مطبل لابو شاهين، اصدق رجل بالعراق. حلو الكلام. حلو. صديقنا نسى، صعدت بيده، ايش قال قبل شوية؟ إيش قال؟ قال انا ما اريد افاجئكم، قال انا عندي ملك ما اعرف شنو جن. والله العظيم ومالك علي يمين انا قوي. لا والله، قلت له لا، هيك صعب. لا، كله رايد قول اني صعب طب لك، بس مو هيك الموضوع. اعطينا مجال، اعطينا مجال رائد. جت تطلع نفسها 3-2 رائد، والله جبتها يمنا رجعتها يصير 3-2. والله. يعني هاي اذا صارت اي. هاي اذا صارت هاي كارثية. لازم انت تحتفل بالعراق ببغداد. اي والله. لازم إن شاء لازم. الله. لازم ابو شاهين عاد كافي. يعني لو live بيوم.